بكم بالدرس الرابع من دروس تعليم الأوتوكاد وال 3D Max. طبعا مثل ما بتعرفوا بالدرس اللي قبل كنا عم نرسم الأوتر بلان للشقة اللي عم نعملها، واليوم رح نبدأ بالتفاصيل ونرسم الانر بلان للبيت. فأنا عندي فايل عملته جاهز اللي هو هاد، عنا هذا البلان كامل انر مع اوتر، داخلي مع خارجي. اليوم رح نعمل اللي بالاصفر اللي هو داخلي، تقسيم البيت. انا حطيت المقاسات كلها وجميع الشغلات اللي بتحتاجه، وعملت الانر دايمنشن الاوتر دايمنشن، طبعا هذا بالتفصيل اكتر، والبلان كامل مع الدايمنشنز كلها. طبعا مثل عشان نبدأ بنفتح الأوتوكاد فايل اللي كنا عم نشتغل عليه بالأول وسيفناه. هذا هو الأوتوكاد فايل القديم اللي كنا عم نشتغل عليه في الدرس اللي قبل. فأنا هلا ما بدي أمسح هدول الدايمنشن لاينز، بس بدي أخليهم ما يبينوا، بدي أخفيهم عشان أعرف أشتغل وما يضايقوني. فمنروح من هون بنحط على الدايمنشنز وبنحط عليها turn off وبنطفي اللاير. نقدر نطفيها او نشعلها، ما بتفرق. طيب هلا انا عشان اعمل الانر بلان عنا اول شي سمك الوول. هذا الوول عنا يا من هون لهون، طبعا هون شوفي هون مبين، هون 20 سنتيمتر اللي هو سمك الوول، الحيط اللي عنه. فأنا عشان أعمل ما رح أعمل هيك، كيف بدي أعمله؟ بنعمل بالأوفست، بس عشان نعمل أوفست لازم يكونوا هاد one جروب، ما يكون كل لاين لحاله، لازم نعملهم جروب أول. فعشان نعملهم جروب نكتب جروب سبيس وبنختار كل اللاينز، بعدين سبيس مرة تانية، هيك بكون شايفين صار one جروب. بعدين بنعمل offset، اختصار الاوفست O، وبنحط الديستنس اللي بدنا يعمل منها offset وهي 20 سنتيمتر. بنحط انتر، بعد هيك بنختار الاوبجكت. شايفين كيف صار offset هيك؟ بس انا ما بدي يعمل كل لاين لحاله، انا عملت جروب على اساس انه يعمل كل اللاينز مع بعض، بس الجروب هون خطأ نستخدمه. لازم نستخدم البولي لاين، يعني لازم نرسم فوقها بولي لاين عشان يصير اوفست، لانه في كتير ناس بتغلط بهالشغله، بتعمل جروب بدل البولي لاين. فبنجيب بولي لاين اختصاره PL سبيس، وبنرجع بنرسم فوق كل اللاينز مرة تانية. ونحط سبيس بس نخلص. هلا هيك شايفين كيف صارت one poly line. بعدين هلا نجرب الاوفست مرة تانية، اختصاره O سبيس 20 انتر وبنختاره. شوفوا هيك صار بنقدر نختاره. طب انا الاوفست حامله لبرا، ما حامله من جوا، لا لبرا، بس اختار لبرا، بعمل كليك يسار خلص، بعدين سكيل. هيك شايفين كيف سهل كتير علي الموضوع ونعمل الاوفست كتير، هيك صار سهل الموضوع احسن ما انه اعمل لاين مرة تانية. تمام، هلا بدنا نروح على التقطيعات اللي جوا. طبعا انا عملت لاير جديدة اسمها انسايد عشان اللي جوا. فكيف نعمل لاير بروبرتيز؟ بنضيف نيو لاير، انا سميتها انسايد، بعدين غيرت الكلر من وايت، هون اريد اكزيست، بتغيروا الكلر اللي بدكن اياه.
تغيروا اللون اللي بدكن اياه. انا حطيتها يالو، تحطوا اوكي بعدين خلص بتصير موجودة عندكم هون. فهلا انا بدي اشتغل في لاير الانسايد، فبحط عليها وبخليها هي اللاير الاكتف عندي. بنبدأ هلا بنروح على البلان وبنشوف المقاسات. هلا انا عندي من هون لهون 210. طبعا هون في شقفة، يعني هاي من هون لهون 210، بعدين عندي 20، بعدين 38. يعني بنعمل ناخد لاين ال، عنا من هون لهون 210. راح احط اي لاين هيك عشان احدد. بعدين عنا مرة تانية لاين، عنا الفتحة 20، وبعدين عنا اخر شي قلنا دقيقة قبل نحط هيك، بعدين اخر شي 38. طبعا انا عملت هيك عشان اعرف وين الاماكن. فعنا من هون لهون 210، بعدين عنا هون شقفة صغيرة 20، بعدين من هون 38. فعنا هاي الشقفة الصغيرة طولها 5 سنتيمتر، يعني المفروض من عند هون لتحت اخد من هون لهون 5 ب5. فانا بعمل لاين من عند هون لتحت إلنا 5، بعدين لاين مرة تانية من هون لتحت كمان 5، وبمسح اللاينين الطوال. فالفايف هي طبعا كتير صغيرة ما حتبين، بس هاي هي الفايف، وبسكر بيناتهم الوول هيك. بعدين بعد ما عملت هاي الصغيرة اللي هي هون، أنا من هون لهون 38 ومسكر. فإحنا كيف بدنا نسكره من هون؟ يعني من هون لهون 38. يعني أنا بدل ما أعمل هذا كتير طويل بعمل لاين، ومن هون لعند هون خلاص هيك سكرته. طيب بعدين بدنا نعرف فتحة الباب كم. فتحة الباب عنا إياها 120. فهلا أنا بعمل لاين من هون لهون بدنا إياه 120، انتر، وبسكره لتحت. هلا أنا عرفت إنه هذا مكان الفتحة. طب كيف بدي أفتحها؟ أنا إذا جيت هيك عملت ديليت، بعدين عملت لهون ديليت راح يمسحه كله، هيك غلط. طبعا كنترول زد بيعملنا اندو. لازم نعمل له للي بالنص الترم. فالترم اختصاره تي ار، بعدين مرتين سبيس، نكبس على الخطين اللي بدنا نمسحهم، بعدين سبيس عشان نخلص. بعد هيك انا عندي هون في تقسيمة صغيرة مرة تانية، 38 20 بعدين 410. أنا بعمل لاين من هون لهون بدنا 38، راح أعمل هيك عشان أحفظ. بعدين لاين تاني 20، بعدين لاين تالت اللي هو كامل هاد 410. ما في داعي نرسم هاد، خلص موجود اوريدي من الأول. طيب أنا هيك عملت الوول. فهلأ بدي أشوف كم طوله. يعني عنا هذا من هون لهون 120، بعدين هون 20 و120 تانية. فأنا خلاص حمسح هدول، لا سوري، هعمل لاين مرة تانية، هعمل من هون لهون 120، بعدين 20 اللي هي سمك الوول،
بعدين أسكره هيك. فأنا هيك سكرت الوول، عملت الوول هذا الصغير. طبعا هون المفروض يكون مفتوح، فبنعمل ترم، يعني ما بصير يكون في شي مسكر هيك. فالتي ار دبل سبيس وبنمسح الهدول، وهون كمان هاي بنعملها ترم بنشيلها. اوكي. بعدين بعد ما عملنا الترم عنا من هون لهون 550، بعدين في حيط 100 طوله. فنحن بنحسب لاين من هون لهون 550، ثواني، طبعا من برا مو من جوا. 550 لاين من هون لهون 550. فأنا حاعمل بس هيك إنه حد، وبعدين عنا هون وول طوله 100، فأنا حمسح هذا الكتير طويل. عارف بس اللي عملته اللي هو طوله 100. بعد ما عملت اللي طوله 100 هنعمل من هون لهون 20 ونرجعه. فلاين 20 ونسكر الواي، وبنعمل الترم لهاي الصغيرة. بعدين عنا فتحة هون طولها 210، فلاين 210. بعدين عنا حيط تاني اللي هي مثل مو شايفين اوكي هون مو واضح كم مقاس هاي، فأنا حبلش من هون، حامل الفتحة الثانية 315. فأنا حروح لاين من هون لهون 315، هاي الفتحة. بعدين بعد الفتحة عنا هون لاين طوله حيط يعني 95، فبنعمل لاين مرة تانية من هون 95. بعدين سمك الوول 20، بعدين 95 مرة تانية ومنسكره. خلاص بنمسح هذا اللاين، هاي الفتحة اللي هي صارت. فيعني بضل عنا من هون لهون بعدين 20 ومنسكرها مرة تانية. طبعا هاي ما بصير تكون هيك، لازم نسكرها مع الواي. وبنمسح الفتحة اللي هون وبنعمل الترم نمسح هاد وهاد، نمسحه ونسوي ترم مشان ما يضل في فتحة. بعدين عنا من هون لهون وول تاني طوله 116، فعنا لاين طبعا من هون 116، بعدين 20 ومنسكره مع هاي ونمسح هذا هيك. بعدين عنا مسافة من هلأ هون، خلينا نكمل هاي الجهة. عنا طول الوول من هون للآخر 445، والفتحة هاي حتكون 100. يعني عنا هلأ حناخد لاين من هون لهون في فتحة طولها 100،
بعدين من هاي الفتحة عنا طبعا مو للآخر، إلنا 445، بعدين 20 الوول، ونرجع مرة تانية. وهاي الفتحة بنمسحها وطبعا بنسكر الوول هون، نعمل له اوفست 20 عشان يصير له thickness، بنعمل ترم لهاي وهاي طبعا هيك. خلينا بس لازم هدول يوصلوا لهون، فأنا حاعمل extend بعدين space مرتين، اختار هذا اللاين وهاد، بعدين خلص امسح هاي لاين هيك تمام. بعدين إلنا في عنا من هون لهون space اللي هي 100، فأنا بعرف إنه عندي لاين من هون لهون عندي space 100، فبعمل space محله، وبعرف إنه من هون لعند هون 410، فأنا حروح 410 بعدين أطلع 410، فعنا لاين طبعا من هون 410 بعدين أطلع 410، خلاص هاد ما إله داعي. بعدين طبعا عنا الثيكنس تبع الوول، نعمله اوفست 20 هيك ومنسكره. بعدين عنا هاد من هون لهون 300، فبنعمل لاين عنا من هون بدنا 300 هيك، وهذا خلص نمسحه. طبعا هذا ممر في البيت، يعني هون في ممر، نعمل له اوفست 20 هيك، وبنعمل ترم للصغار وبنسكره من هون هيك. فنحن قسمنا أول تقسيمات البيت. بعدين لاين عشان نسكر الغرفة من هون، هون 410 بعدين 20 بعدين لتحت 410. طيب هون في مكان صغير كتير، هذا طوله 10، فبنعمل بس بدي أشوف المسافة من هون كم، 110، فهذا الصغير طوله 10، فأنا حامل 10 بالثيكنس 20 وبرجع بسكره ب10 وبعمل ترم لهاي هيك. صار عندي كمان هاي الغرفة. طبعا في لازم نعمل ترم لهون ولهاي كمان. بعد هيك شوفي عنا في عنا هذا الوول اللي هون طوله 634، فأنا باخد اللاين من هون عنا 634 بعدين الثيكنس 20 بعدين بنرجع بنسكره مرة تانية وبنعمل ترم لهذا. بعدين عنا هون
مكان صغير 20 والباب 100، فنحن بنعرف إنه الباب حيكون لاين حيكون 100. فأنا بعمل من بعد الباب 20 للوول وبسكره من هون ومن هون وبمسح خلص محل الفتح. طبعا ما بننسى الترم. هيك أنا تقريبا ما بقي لي غير هذا المكان. هلا أنا هون عندي غرفتين، من هون لهون 400، بعدين الوول 20، بعدين من هون لهون 420. فنحن شو بنعمل؟ بناخد لاين من هون لهون 400، بعدين وول طبعا حيكون مع هاي يعني طوله 650، بعدين ثكنس 20 بنسكره، اوبس معلش، إلنا 410، بعدين 650، بعدين 20، وآخر شي بنسكره. طبعا المفروض هاي ضلت معنا 420، خلينا نقيسها 410 سوري. اوكي بعدين هلا هذا ما عاد له داعي، نعمل ترم من هون تمام. بعدين عنا مكان من هون هلا هاد 300، بعدين 20 وتسكيرة، وفي من هون لهون مكان صغير اللي هو 10. فأنا حاخد أول شي لاين من هون هيك 10، بعدين 20 السمك، بعدين حسكره، نعمل ترم لهاي. وعنا إلنا من هون لهون 300 و20 الوول ومنسكره، وهاي حتكون فتحة الباب. بس من هون كمان في 40 وول، فبنحط لاين من هون لهون نعمل 40، بعدين 20 و40. طبعا بنسوي ترم لا هدول هيك. وبعدين عنا لاين هون الباب 100 فتحة الباب، بعدين لآخر الوول وبنمسح الفتحة. طبعا هاي فتحة الباب نمسحها لاين وبنكمل الوول 20 ولورا للآخر ونسوي ترم. وآخر شي ضل عنا مكان واحد اللي هو هون، فعنا هذا 310 من هون لهون، فهذا مع الوول جاي 40 ب40 والباب 100. فبنعمل لاين من عند هون إلنا 40، بعدين 100 مكان للباب، بعدين 40 مرة تانية، وبنمسح مكان الباب، بعدين لاين بنسوي 20 للوول وبنسكره، ونفس الشي من هون 20 وبنسكره، وبنسوي ترم هون وهون. هيك صار عندي البلان كامل مثل ما هو هون، مثل ما هو موجود هون بالمقاسات. طبعا انا ححط لكم الفايلز كلها هدول عشان يبين عندكم الشغل، بس هذا رح يكون الشكل النهائي.
طبعا أنا عاملة واحد، خليني أورجيكم إياه من قبل. هذا هو اللي أنا عملته، وهذا كان درسنا لليوم. بتمنى يكون عجبكم وشرحي كان واضح. ما تنسوا تعملوا لي لايك، شير وسبسكرايب للفيديو، وكومنت حلو ومنشن لرفقاتكم. وثانك يو، باي.